السلام عليكم مشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، مرحبا بكم اليوم مع الشيف حماده يقدم لكم طريقه ديال préparation ديال chicken crunch. خليكم معنا من الاول حتى الاخر تشاهدوا معنا الشكل النهائي ديالو. مرحبا بكم. تشاهدوا صدر poulet تنقطعوه بهذا الشكل هذا اللي كتشاهدوا معنا المتابعين ديالنا بهذا الشكل هذا. خليكم معنا تشاهدوا الشكل النهائي ديالو. مرحبا بكم، نتمنى لكم تدعمونا. حنا غادي تنقطعوا دابا تنوصلكم هادشي كثيره. خليكم معنا المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، مرحبا بكم ديما مع الشيف حماده. تنحاولوا نقدموا لكم وتنعتذر لكم على الفيديو هذا، كنت لحتو لكم ومشى فيه الصوت، دابا هو عاودتو من جديد. نتمنى ان الاعجاب ديالكم. غنقدم لكم مقادير، نبداو من البزار، الملحه، الموطارد، قرقم، تحميره، sauce barbecue، سكنجبير، الصوجا، البيض، الثومه والربيع مطحونين مع زويته بلديه. كي كتشاهدوا هادو هما les ingrédients ديالنا. كنديرو الزيت هي هادي، كنخويو الزيت، من بعد غنزيدو هادي الثومه والربيع مطحونين. الثومه والربيع مطحونين، اللي عنده غيطحنهم بهاد الطريقه، اللي ما عندهمش يهاشيهم ولا يحك الثومه على حسب كل واحد اللي الطريقه اللي بغا. من بعد نزيدو القرقوم، كركم معلقه كبير moyenne كي كتشاهدوا، تحميره بحال الصوجا وباربيكيو اللي عنده بلاش، والموطارد يمكن يدير غير هادوك الاخرين بركه، ميمكنش يزيد كاملين هادوك، على حسب اللي عنده في دارو. هادو سكنجبير بهذا الشكل هذا، كنزيدو السكنجبير. دابا نخويو ال moutarde. ال moutarde اللي عنده، اللي ما عندوش ما يمكنش يتفاداه، ما يديروش، ما كاينش الاشكال، ما كاين حتى مشكل. كي كنشاهدوا بهذا الشكل ما درناش quantité كثيره، درنا واحد شويه. كنزيدو شويه الصوجا حتى هي الا كاينه ولا ما كايناش ما كاين حتى مشكل. المشاهدين ديالنا، المتابعين ديالنا، كي كتشاهدوا معنا دابا نزيدو معلقه ديال الموطارد كي كتشاهدوا، حتى هو الا كاين ما كاينش ما كاين حتى مشكل، كيدير بنادم غير les ingrédients اللي عنده. من بعد نزيدو الملحه، ما نكثروش الملحه بزاف، راكم عارفين الموطارد مالح، الصوجا مالحه، خصنا نديرو على قد الحال. زدنا الملحه، نزيدو البزار بهذا الشكل هذا، معلقه معلقه كي كتشاهدوا. نحركو كلشي ونخيعو الدجاج ديالنا، نمارينيوه مزيان، نخليه واحد ربع ساعه ولا ثلث ساعه بحال هكا حتى نص ساعه على حسب كل واحد، على حسب ال quantité اللي غيكون عندك ديال الدجاج. كتخوي عليه بحال هكا كتماريني. وغندوزو les étapes اخرين ان شاء الله. خليكم معنا من الاول حتى الاخر باش تشاهدوا الشكل النهائي ديال هاد chicken crunch هذا. نتمنى بالاعجاب ديالكم، نتمنى تبارطاجيو وديروا j'aime مع الاصدقاء ديالكم، ومرحبا بكم في la chaîne ديالي في اليوتيوب، في التيك توك، في الانستغرام، فيسبوك، في la page فيسبوك ديالي. كتشاهدوا معنا هو مرقد. دابا غنزيدو عليه البيض، نزيدو عليه البيض بهذا الشكل هذا، واحد 10 البيضات. حنا درنا تقريبا هنا واحد 7 كيلو ديال الدجاج على حساب كل واحد. حنا ما يمكنش يدير بنادم 7، هذيك la recette يمكن يدير فيها شويه شويه، عينو ميزان بالطريقه اللي بغا. دابا حنا عندنا 10 البيضات هنايا، يمكن حنا نديرو 10، 11، ما كاين حتى مشكل، 12. ولكن بالنسبه للناس اللي غيصاوبوا في دار غيدير تقريبا واحد 6 ديال الدجاج، يقدر يدير جوج بيضات بركه عليه مع العطريه ديالو، عينو ميزانو كي كتشاهدوا. حتى هو غنخليوه وغنزيدو عليه الطحين في الاخر، واحد 750 غرام ديال الطحين، وغنمارينيو كلشي وغنخليو واحد ساعه الا ربع. ديك الساعه نبوانيو بال corn flakes ديالنا. corn flakes اللي بغا نعطيه السميه صيفط ليا في ال privé نعطيه السميه ديال ال corn flakes اللي كنستعملو حنا باش كيجي بهذيك الطريقه مقرمش زوين. ما تنعطيش الاسماء ديال les produits عندي هنا في la chaîne ديالي، واللي بغى شي حاجه مرحبا به يصيفط ليا في ال privé نعطيه السميه ديالو. كي كتشاهدوا من بعد ما درنا البيض، دابا غنزيدو الطحين، غنخوي الطحين واحد 750 غرام تقريبا ديال الطحين كي كتشاهدوا، وغنخلطو كلشي ونخليوه تقريبا واحد ساعه الا ربع، وعاد نبوانيوه بال corn flakes ديالنا. هذه هي النتيجه، شفتوا النتيجه ديالو هي هذه. وغيبقى دابا مرقد واحد ساعه الا ربع، هذيك الساعه يمكن نخدمو به، كيجي زوين مقرمش. وغتشاهدوا الشكل ديالو وتشوفوا ال plat كيفاش غيطلع في الاخر، ال crunch ديالنا كي غيطلع. نتمنى ان الاعجاب ديالكم، وسمحوا لنا على طولنا عليكم الفيديو. اغلبيه الناس كانوا معايا في ال commentaire قال لك الفيديو طويل، ولكن الفيديو راه مستفيد، الانسان اللي غيستافد. حنا تنطولوا الفيديو باش كنعطيكم les étapes ديال الفيديو كامل من الاول حتى الاخر، ما تنضيعوا عليكم حتى شي حاجه. بالطريقه باش كنخدموا عندنا هي اللي تنعطيكم. نتمنى هذا ال crunch ينال الاعجاب ديالكم. هذا هو ال corn flakes، ما وريتش لكم الشكل ديالو، وريتكم غير الرشه. وبغيتي السميه نعطيكم السميه، تنطحنوه في هذا ال hachoir هذا. اللي ما عندوش hachoir يمكن يدقوها بيديه، راه هو ساهل غير كيدق. هذا هو الشكل النهائي ديالو ملي طحناه، حتى هو تنخويو هنايا وغنعمرو مزيان، ومن بعد غنبوانيو ال corn flakes ديالنا. هانتوما بهذا الشكل هذا تنديرو بهذه الطريقه هذه، هانتوما ساهل، اسهل طريقه يمكن تصاوب ال crunch لوليداتك في دارك بلا ما ديبلاصا حتى restaurant ولا ديبلاصا لبلايص اخرين. اغلبية قلال الناس اللي تيستعملوا هذا الكرانش هذا، خصك تبقى تقلب عليه. حنا جبناه لكم وجبنا لكم la recette ديالو، نتمنى الى الاعجاب ديالكم. خليكم معنا تشاهدوا الشكل النهائي ديالو، حنا باقي كنبانيو. المهم هذا هو الشكل ديالو، غنقليوه في الزيت. كانوا كنسولوا واش كتدخل الفران واش كذا، لا تتقلى في الزيت، تتقليوه في الزيت كيجي بهذا الشكل هذا مقرمش وزوين. نتمنى الاعجاب ديالكم، دعمونا، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم يستافدوا، وسمحوا لنا على الفيديو اللي كنت حطيته ما طلعش مزيان، دابا راه حطيته. نتمنى الاعجاب ديالكم وغتشاهدوا الشكل النهائي ديال كيفاش كنخرجوا عندنا حنايا في les plats ديالنا. كاين اللي كيبغي ب les légumes، كاين اللي كيبغي بالروز، كاين اللي كيبغي les deux، كاين اللي كيبغي الفخيت. نتوما شاهدوا معنا الشكل النهائي ديال ال plat ديالنا بعد ما قدمنا لكم. نتمنى لكم تدعمونا ب abonner ب j'aime، يوصلكم الجديد ديالو، الحلقات l'explore يوصلوا لجميع الاصدقاء ديالكم، المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا. كي كتشاهدوا الكرانش ديالنا حنا قدمنا لكم من الاول حتى الاخر. هانتوما الطريقة باش كنخدموا هي هذه، وهذا هو ال plat ديالنا ان شاء الله اللي غنقدم لكم، هو هذا الشكل ديالو.